السلام عليكم، يعطيكم العافية. موتور النشافة في الغسالات الحوضين. نشوف، بيكون كل موتور بيكون فيه له رسم الموتور، 3 أسلاك. السلكين واحد منهم مشترك، سلك مع المكثف اللي هو رمادي، والأبيض مشترك، والأزرق كهرباء. يعني الخطين هذول بيدخل عليهم كهرباء 220، والخط هون بيتصل مع المكثف مع الخط الأبيض. الآن احنا بدنا نعكس دورة هذا الموتور مثل ما عملنا، قمنا بعكس دورة الموتور المروحة. طبعا دورة الموتور النشافة عكس عقارب الساعة، عكس بهذا الشكل. طيب لو اجينا بدنا نعكس اتجاه هذا الموتور، هل هذا الحكي بيصير مثل موتور المروحة؟ هذا الحكي غير مطبق. إذا بدك تعكس دورة موتور النشافة، موتور النشافة راح يحترق، ممكن يشتغل يوم يومين ويحترق. طيب ليش؟ لأنه مثل ما شوف شيء راح نشوف بين الأبيض والرمادي اللي هو خط المكثف في عندك قيمة 157. مقاومة الملف 157. بين الرمادي والأزرق المقاومة 105. يعني هناك اختلاف بين قياس الملفين. عندك بين الأبيض والأزرق اللي هم بيدخل عليهم التيار الكهربائي، عندك المقاومة 51. يعني اختلاف ملف التشغيل 51، وملف المكثف اللي هو الإقلاع، ملف الإقلاع 157، وملف التشغيل 151 بس فقط. شايفين؟ يعني هناك بموتور المروحة كان في تماثل، يعني 300 تقريبا ملف الإقلاع، و300 ملف التشغيل، فلذلك في تماثل بين الملفين، فلذلك عكس الدورة ما بيأثر يعني على أداء الموتور وعلى أنه ما يحصل أي مشاكل. لكن لاحظ ملف التشغيل 51، وملف المكثف في موتور النشافة 157، لذلك هناك اختلاف. طيب احنا 157 ليش بيعطي هون الملف الإقلاع مقاومة كبيرة؟ عندك سببين. أول سبب، ممكن هذا الملف يكون خط، يكون سلك ناعم، يعني التيار بدخل فيه في صعوبة، يعني مقاوم للتيار. كل ما صار السلك دقيق بيكون مقاومة السلك بتصير أكبر، فلذلك بيطلع عندنا قيمة أكبر. ومثل ما بنعرف، إذا السلك بيكون قيمته وندخل فيه تيار كهربائي وهو سلك ناعم أو مقاومته أكبر، فراح يكون أداء غير صحيح ويكون في مشاكل. والسبب الثاني إنه بيكون هذا الملف أطول من هذا الملف، يعني عدد اللفات أكبر، عدد اللفات الملفات أكبر من عدد ملفات التشغيل، لذلك هون ما راح يشتغل بشكل مطلوب، راح يسخن الموتور، مع الوقت القصير راح يحترق. طيب خلينا نشوف رسم ثاني للموضوع. هاي هي مبدئيا هاي هي ملفات الموتور النشافة الأبيض. شايفين هون؟ هاي ملف التشغيل. شايفين هون الكهرباء داخلة 1 2، ندخل الكهرباء على 51. ملف التشغيل أبيض أزرق، وهذا الملف شايفينه. فهون عندك بين الأزرق، بين الأبيض والرمادي في مكثف. شايفين؟ أبيض رمادي.
مثل ما احنا شايفين بالصورة. هذا ملف الإقلاع، ملف الإقلاع، هذا التشغيل، ماشي، ملف الإقلاع وهذا ملف التشغيل. شايفين في فرق، في فرق بين ملف الإقلاع والتشغيل، فما بصير نبدل بيناتهم، نبدل بيناتهم عشان نعكس الدورة، نبدل بين يعني ندخل، بدل ما ندخل من هون التيار الكهربائي ندخله من هون عشان نعكس الدورة، تمام. بس احنا فعليا راح يدخل من الكهرباء من الأزرق وينحق بين الأزرق وبين الرمادي. لاحظوا راح يفوت الكهرباء بالملف هذا، والمكثف راح يتصل بالملف يصير هذا هو ملف الإقلاع وهذا ملف التشغيل، ففي فرق. وهذا الفرق راح يأثر على أداء الموتور ويحرق الموتور، ويأثر على هذا الملف اللي راح يدخل فيه كهرباء مباشرة، وهو مخصص بس فقط للإقلاع، لا يدخل فيه تيار من المكثف. وهون يعني شايفين 220 خطأ انك تدخل وتعكس اتجاه الموتور النشاف وتدخل 220 من الرمادي، لأن طرفين المكثف وداخل الكهرباء من الأبيض ما بصير تدخلها من الرمادي لأنك أنت هتعمل مشكلة. فنلاحظ احنا 51 زائد 51 زائد 105 تقريبا 157 هي المجموع الكلي للملفين. فلذلك شباب انه هذا هو تقدر انت تفحص. اول اشي موتور النشافة، فانت اول قيمتين السلكين اللي بيكون مقاومتهم اقل اشي هو ملف التشغيل، تمام. والسلكين اللي بيكون مقاومتهم اعلى شيء بيكونوا هما سلكين خطين المكثف، تمام. ممكن تقيس كمان بيطلع معك 51، ممكن تقيس الابيض مع الرمادي كمان مشان يطلع معك 105، تمام، وبيطلع معك القيمة. يعني هذا بتعرف الابيض بين الرمادي هو اعلى قيمة، وهذا مع الازرق اقل قيمة. إذا تعرف الملفات أنت بدون الحاجة لهذا الرسم اللي بيكون بالمكثف، لأنه بعض المكثفات تكون مستعملة وما في موجود عليها الرسم البياني. فعن طريق أنت تقيس بين الملفات المقاومات هاي، أقل مقاومة هو ملف التشغيل، أعلى مقاومة هو ملف الإقلاع. وهذا الحكي بس يعني بنطبق على موتور نشافة، يعني مش أي موتور. موتور المروحة حكينا عنه مختلف، عدد اللفات وعدد الملفات. وموتور الغسالة إن شاء الله راح نحكي عنه في درس القادم، يختلف كمان كليا عن موتور المروحة وعن موتور النشافة. وهذا كل إشي عن موتور النشافة، هذا كل إشي عن موتور النشافة. وأي سؤال بالتعليقات. يعطيكم العافية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.